ايه وجيناكم من جديد. والله لحشي باخت شيطان البوسراي شيش الحديد. ايه يابا معاكم المتكلم وحش الانبار، المتكلم رسميا النسخة الاصلية بدون تقليد. خريان البوسراي سمعتك تتباقط على الولد اختك اني ابن ام العيور، اضرب امك عير انزع حتى النور، ابن القحبه المنثور. ها قواد تندق بالضلوع، اني امك بكل الفروع، اضرب امك عير المشروع، اني امك وخلي كسها ينبع مي مثل المشروع. ها عار تندق بي، اني امك اقعدها على رجلي يا ابن القحبه السكسيه. ولك انت عار وهم قواد تسب الولد كافي عاد مبين يجي باختك ما فات. ابن القحبه لا تندق بالشباب، اني امك ورا الباب احشي بطيزه شيش الكباب. ولك اختك ما نست عيري اللي اسمها رباب ابن القواده، اني امك انومها على وساده، اضرب ابوك عيره خليه يصيح بالامتاد ابن القحبه القواده على كس امك. رجعت لك بسنة 2022، نيج امك من هنا ومن هنا، طالع من كس العجين، اضرب امك عيره خليها تصيح نيجني على اليسار وعلى اليمين. ابن ام العيورة تسب زلم العراق، اضرب امك زقزاقة نيجة واخليها تصيح وتلفظ بحرف الباقة ابن القحبة على كس امك. انت عار يعني امك وحش بكسك يا الخيار، اضرب امك اللي اسمها منار، اضرب امك وقير ورا الدار اخليها تصيح نيجني يا ابو شرار. اقعد تندق بالضلوع بعد كسرة صغيرة على كس امك هاي.